استنوني، شكون هذو؟ Inspecteur طاهر مستكلف ب les affaires ات نتاع كتيلات، les affaires ات نتاع السريكات و les affaires ات نتاع les mineurs، نتاع ال port، نتاع الطاكسيات، نتاع الفوربيات، نتاع ال crime économique aussi. انا ما درت والو. Oh t'es sûr نتاع ما درت والو؟ او زادو راهم جيعانين ها؟ واقيلا. Tu manges mouton مشوي. Alors c'est parti à بوسعاده. هذا واقيلا انجليز ها. اي نعم، كل لهم des touristes. توا انا نجي. لا لا، انت غير ريح في بلاصتك ها. هيا الى الليكا ها. سلم لي على الجزائر الكل.